السلام عليكم وصحة فطوركم. وصفتنا نهار اليوم تحلية سهلة التحضير وبكريمة بزاف بنينة. تبعوا الوصفة حتى الأخير، ديروا حفظ للوصفة وما تنساوش تدعموني ب j'aime ومتابعة، ونمروا لطريقة التحضير. عندي وحدة biscuit ماكاو، toujours نستعمله في التحليات، جاي بزاف بنين وماشي حلو. نرحوه بهذه الطريقة ولا ديروه في ال hachoir. ضيفوا له زبدة نخلطه مليح ونحطه بجيه، ونروحو نحضروا la crème. دي زوج flans caramel، نحط له زوج بودرة شانتي بنفس la boîte وزوج عبار تاع الماء بارد، ونضربهم مليح بال batteur حتى يولوا على هاد القوام ونطفي. نحضروا تحلية، نجيبوا les verrines، نحطوا البسكوي كطبقه اولى وسقموها هكا مليح بهاد الطريقة. الطبقة الزوجة نحط la crème، نعاود نحط البسكوي كطبقه ثالثة. نسقموهم مليح وبعدها نحط la crème. وفي الطبقة الاخيرة حطيت المرجان. زينته بهذه الطريقة بالبسكوي من الفوق. وهذا هو الشكل النهائي تاع تحلية نهار اليوم. جات بزاف شابه شكلا ومذاقا وبزاف بنينه، جربوها ماكمش رايحين تندموا وتوجد بالخف. ديروا حفظ للوصفه وخلوا لي رايكم في التعليقات.